انا ما كنشوفكش، كنشوف غير الحيط، كنشوف غير الحيط انا. هو غير الحيط الصراحه، حيت انا المهم ما كنتش عواره. كيفتينا ما مزيان؟ كنتش عوال. كلشي بخير، كلشي مزيان. والله الا بخير الحمد لله، ربي السلامه. ما تنظروا. حنان من طنجة. مرحبا بحنان. صباح حنان. لا بس الحمد لله تينا مزيان، كلشي بخير. اول حاجه غديرها حنان ملي غيسالي كورونا ان شاء الله. صراحه انا قبل ما نجلس على حسب كورونا كنت باديه ستاج وهادي، فيمكن غادي نرجع للستاج، غادي نرجع للرياضه حيت ما كنعدل والو. سعيده كي كتشوفني. عمل ديديكاس نختي ضروري. المهم اختك تاهي كتشبه ليك ياك؟ انتو كتشابهوا. وي على اساس انا كنبان. على اساس انا كي كتباني. واش انت مغطيها لديك خوم؟ سي مغطيها بيدي. وعلاش مغطيها؟ هيداك وحيتاش. المهم عرفتي شنو كنت كنتفرج في الدوزيام في قصص سوريا. ما تحشميش انا راه مع الوليدات. واش نهار عاوتاني نتعرض لك وطلعني نكون موجده راسي دابا هايده راه. مرحبا، تكوني على خاطرك. ربي يخليك. انا مره اخرى كان خصني نطلع عندك. مي كان داك السؤال من دابا 5 سنين. جابك الله. جاوبيني على هذا السؤال ديال من هنا 5 سنين ان شاء الله. شنو غتكوني ان شاء الله من هنا 5 سنين؟ صراحه كنت عامله بالي شنو كنت غادي نقول لك. بزاف الحاجات ما نهضرش على واحد النيفو، ماشي غير او نيفو بروفيسيونيل وديك الشيء، حيت اصلا باقا ما واضحه شي الفكره لحد الان. ساليت ماستر وجلسه وما كاين ما يتعمل، وعيت كندفع، عيت كنهادي، ف ما واضحاش. ولكن من ناحيه ما كرهتش من هنا 5 سنين نكون كنبغي صحتي كتار، نكون كنهتم بصحتي كتار، ونيفو سبيريتويل نكون عندي واحد التوازن نفسي كتار، السلام الداخلي. هادشي الصراحه اللي مركز عليه. ما كرهتش من هنا 5 سنين نكون محققه ديك الشيء هذاك ان شاء الله. علاقات يكونوا علاقات في حياتي مزيان. شنو اخر؟ المهم بزاف د الحاجات. سني يا اخي ديالي، سني. صافي صافي حنا ندرو عليك. اول حاجه غادي ديري ان شاء الله ملي غيسالي كورونا. اول حاجه انا غادي تسالي كورونا. انا قلت لك صيفطت شي حاجه د الخدمه، حيت انا جالسه وطلع لي في راسي الجلسه ديال اولا. غادي نكمل الحاجه اللي كنت باديها قبل كورونا، والرياضه حيت موقفه نفسيا ما عنديش. حنان نعم انا قربت تسالي كورونا وما جاوبتيناش على السؤال. اول حاجه غادي ديري ملي غتسالي كورونا. اول حاجه صافي تسالات كورونا. شنو غادي نعدل؟ شنو غتعدل؟ سمحي لي انا ونفوتو ما طرحتش عليك السؤال بطريقه اخرى. انتينا يا حنان اش غتعدلي ان شاء الله ملي تسالي نهار تسالي فيه كورونا؟ باش نقول لك؟ يلا نزيدو هذيك اش باش نقول لك باش تفهمي مزيان. باش نقول لك اخي طه باش اول حاجه صراحه اللي طاحت لي في بالي. اول حاجه غادي نبدا العصا العاود، حيت راه قضيه حامضه كما كتقولوا هانتوما. دونك اول حاجه غايقول لك صاحبي نقدروا تخرجوا، غنمشي ديريكت في لاصال. علمنا على لاصال، نمشي ديريكت في لاصال. لا حيت كنهضر معاك انا قبل كورونا راه ما كنت كنعدل والو، فهمتي؟ يعني ماشي شي حاجه غادي تبدل. دونك انت يعني لا بيريود كورونا ما شونجاتك والو في حياتك؟ شنو نقدر نقول لك؟ يمكن بدلت شي حاجه فيا من داخل، شي افكار بدلت فيا، شي كنحاول نكون احسن، ولكن داكشي متعلق بشي حاجه من داخل، ما متعلقش بشي حاجه غادي نعملها كاكسيون. فهمتي؟ طيب يا حنان كطيبي كنطيب. دابا الا طيبتينا شي ماكله غتوريها لينا ولا غدير لنا عاوتاني بحال هكا؟ لا نوري لك. هاد اليومين عدلت واحد طاقه سيترون جات مزيانه كتحمق. طاق سيترون معروفين، طاق سيترون طنجة كيموتوا عليها. المهم هكذا. شكرا معنا. ربي يخليك. شكرا. علينا ديرونجيناك. اختينا لي شكرا بزاف طلعتيني. يخطيك على الراس والعين. سلام حنان. ميرسي بوكو. سلام حنان. وي سي بو. انا غنبقى في الناس سي با جونتي. ما كاش في الناس
عمري ما كانش في اخبارنا وليدات. تصور وليدات كندير معاكم انا لايف سلام وليدات، غنطلع معنا وليدات نهضر معاهم. الو وي البطل ما كيبقاش معانا اليوم. وشكون غادي يدخلوا معانا اليوم؟ شعروا هنية وليدات زين بسمية ومبروك لالا مرحضية. السلام عليكم. سالي طاو. سالي صافا. ما مديرونجينك. كده لاباس. انتي صافا لاباس؟ بخير الحمد لله. ياك ما حشمانه معاك صافي. غير الحشمه هذه. وصافي دخلنا تعرفنا شنو عندي بيني وبينك شي حساب ولا شي حاجه. لا مرحبا بك في اللايف. شنو سميتك؟ رحمه. كنطرح واحد السؤال. مرحبا. هذاك السؤال كيقول لك اول حاجه غادي دير ان شاء الله ملي غتسالي البيريود ديال الكورونا بعدا انت في الدار. في الدار. اول حاجه غادي دير يا رحمه تسالي البيريود ديال الكورونا. غادي نعنق صحاباتي اول حاجه. تخو مينيون. تخو مينيون. واش اخر نحاول نبدل من حياتي حيت كانت ستابل بزاف. والله مزيان تكون حياتك ستابل. انت بغيتي ديستابيليزيها. كان ستابل. خصك تبقى ستابل. لا شنو غديري في حياتك؟ ما كنتش كنحاول. غادي ندير يوتيوب بحالك كيعجبني. شنو تعدي لينا في يوتيوب؟ عندي قال لي لاكسون ديال السيده ديال الطنجاويه. طنجاويه. شنو غتعملي لنا في يوتيوب؟ لي فلوغ ان شاء الله حيت اصلا باديه ولكن ما كنخدمش عليه يعني مازال. ولكن انت ما كتحشميش قدام الكاميرا غير معنا اليوم في اللايف حشمانه. لا تا قدام الكاميرا كنحشم شويه. ايوا خصك تحيدي ديك الحشمه باش تكوني بليز يا بغيتي ديري. صور شفنا اليوم فلوق بحال هكا. السلام عليكم. لا والله الا كندير بحال هكاك. اليوم غادي نمشيو ان شاء الله نتغداو الخضره. اسمع لي اليوم غادي نسيرو كيجيو معنا. خاصك غير فلوق خصك تدخلي. صباح الخير عليكم. اليوم غادي نديرو فلوق. اليوم كنقدرش والله ما كنقدر حتى كنبدا ندير السلامات. خوات اليوم شي لعيبه في الدار شي صافي واخا المره الجايه ان شاء الله. دونك اول حاجه تعنقي صحاباتك قلتي لهم صحاباتك يتفرجوا في اللايف. ما عرفتش ما هذا. ميرسي بوكو دخلتي معنا اللايف. شكرا انت شكرا ما وليتي لازم مابقيتيش حشمانه بحال في الاول. لا شكرا بزاف. مرحبا بك تنعاودو نهضروا. ميرسي بوكو. شكرا. رحمه لي جونتي. رحمه تري جونتي حشوميه. شكون معنا؟ ناري شكون معنا اليوم الوليدات؟ ناري شكون ناري شكون بزاف وين نسولو فيك اصاحبي وين نسولو فيك اليوم اولويز فينيش اليوم وين معلم انا تا في لي كومونتير وين خويا تبدلات اولويز فينيش ويد سويت فواك واش ولات ما عاودتش ليك لا ولكن بدلت لها غير حرف واحد ولات اولويز فينيش ويد سوات ناري سويت زعما العرق زعما السبور فهمتي زعما راك في الخط فهمتي زعما راك جاي فهمتي ولكن ما كنعرفش كلشي فهمتي انا في الطريق كتسولش فوق اصاحبي واش ناقص
اسمح لي والله علي راك عارف دابا مع الكورونا كونفينمون. في الوليدات الكوك الوليدات. وليدات معايا مساكن تا في كونفينمون راك عارف بنادم تا هو ما كراش فهمتيني راه ما كراش يخرج يدير مايو يعوم في البحر ونمشي ويدوز حتى البراجات بحال ما كاين والو ما كراش. ولكن ما غنصبر واحد شويه نصبر والله الا قلت خويا عادي راه كبير انا معايا عندي وليدات عادي ما كيعرفوش معنا في الفلوق عادي يسو خويا دم ماشي خويا دم طلع في الدم هو هادي مرحبا بك معنا في الفلوق ملي كتدخل كترخى ياك كيولي عرفتي حيت عارفك ما درتي لا دوموند الا وغنستافدو معاك. داكشي اللي كاين. الله يحفظك. زعما ماشيش خاوي لا ما كنجيش انا خاوي ديما ملي كنجي كنجيب معايا شي حاجه. دونك دابا قبل ما نسولك انا السؤال قول لي انت القضيه كي دايره بنتي لي سبور في لي ستوري الاسبانيول شنو فوتي وليدات كنا درنا لايف مع هذه تقريبا شي 2 سيمانات ولا اكثر كان كيتعلم الاسبانيول. هاي لا بروميس لي لا بروميس اللي كان دار لنا هو اننا نبداو معنا في الاسبانيول في لا فان دو كونفينمون. ثاني حاجه السبور المسائل الماكله اولويز فينيش دو سويت ولات اولويز فينيش دو سويت سي تري بون شوز سي تري كندخلوا في الهيمتي فهمتي. دوي معانا قول لي يا خويا قول لي شنو خصك حبيبي قول لي كيف دايره القضيه اش كدير. لا كلشي مزيان الحمد لله لا فيغيتي كلشي مزيان الحمد لله حنا غاديين نتمناو على الله كلشي يدوز مزيان الحمد لله. وجيتك بواحد الكتاب غيعجبك جيتك واحد الكتاب جديد غيعجبك وغيعجب الوليدات سميتو واحد الكتاب لو سوكري ولو سوكري ما خصناش نقراو سي سوكري ولكن هذيك هي اللعيبه فيه حنا دابا بيناتنا غنعطيوش فهمتي انا وياك الوليدات لا انا وياك الوليدات بيناتنا داكشي فهمتي ما يخرجش من فهمتي ولا لا. اش كيهضر هذا الكتاب الوغ هذا سي فريمون ان سوكري هذا سي يا ميم ان روبورتاج سور سو ليف قال لنا سي مكاوي اكزاكتومون هذا سي ان روبورتاج كاين لو روبورتاج ديالو سور يوتيوب الا بغاو الدراري يشوفوه سي ان ليفر كي انكرويابل باسكو ان فيت كيقول لك بان tout ce que tu veux داكشي كامل اللي بغيتي il peut être réalisé il suffit d'y croire. داكشي اللي كتقول انت داكشي اللي كنقول انا هذا مكتوب لا بوزيتيفيتي صافي هذا كيخليك ديما تكون بوزيتيف. هاد الكلمه كتعجبني هاد الكلمه ديال لا بوزيتيفيتي في هذا الكتاب غنسالي عرفتي كيفاش تجرني لهاد الكتاب لا بوزيتيفيتي غنسالي غنجيبو لك. هذا سي ان ليفر اللي كيقول لك اي حاجه خممتي فيها اي حاجه بغيتيها اي حاجه تو لا سونتي الا وتقدر تحقق. داكشي علاش غدا بغيت نخرج بالبل على اللعيبات بوسيبل. لا شوف هو كيقول لك ماشي غدا ماشي من بعد غدا ولكن يفو لافوار دون لا تيت اي حاجه بغيتيها فراس كتقاد. ونعطيكم تي تاستوس دابا هاد القضيه ديال في داكشي ديالها كلشي كيجي كلشي اي حاجه بغيتيها كتجيك شي كلشي غنخمم شوف شي 600 دابا في الخفاء شي 600 نبلبلو على الوليدات الخفاء غتدخل المسائل ديك الساعه كتلقى تويشيه. واش لو سوكريني عندك لا سوكري داكشي واعي سي اون لوا سا سابيل لا لوا دو لاتراكسيون. لا لوا دو لاتراكسيون سمعت بها مي الصراحه غنقرا عليها. قول لينا جلوبالمون شنو خصك تدير في دماغك باش يولي هادشي يتحقق جلوبالمون بلا ما نقراو لو ليفر. لا حنا بلا ما نقراو لو ليفر انا غنقول لك غير سكي فو ان فيت سي كو ما خاش لي بونسي نيجاتيف يدوزو من راسك. وحنا كنعرفوا بان لومان ولا بدا غيدوزو من راسو دي تروك نيجاتيف ولكن الاساس هي انت كيكون عندك باغ اكزومبل واحد لا ليست ديال واحد لي زيفينمون اللي انت فرحوك. باغ اكزومبل زاد عندك ولد فرحتي درتي عرس فرحتي قريتي كتاب عجبك الحال سافرتي عجبك الحال. هاد لا ليست كتكون في واحد لابارتي ديال دماغك سا سابيل دوك لي شوز اللي فرحوك انت في حياتك. وقت ما كتجيك في البال اون بونسي نيجاتيف ولا كتحس براسك مزير ولا شي حاجه ما كتعجبكش كتخمم في داكشي بوزيتيف ديك لا ليست اللي انت حطيتي باش ما كتخليش ديك لا بونسي نيجاتيف تغلب لك على لي بونسي بوزيتيف. ولكن بلوز امبورطون سي كو دابا حيت دي فوا ملي كيطراو لنا شي حوايج خايبين كيفاش في هذاك لو مومون
هذاك الشيء اللي قلت لك سا سي ان ترافاي. زوينه الوغ كنت كلشي مضايق بكري. انت داك الشيء زوين كتكون موجدو، كتكون ديما عندك في بالك باش انت tu t'habitues لدوك لي بونسي كيكونوا بوزيتيف، كتولي مولفهم بحالك انت كيف ما كدير، بحال انا كيف ما كندير، كيكون الواحد موجد دوك لي بونسي بوزيتيف ديالو. غير كتبان لك شي حاجه ماشي هذيك كتبدا تخمم البحر عادي صافي كتولي صافي. هذا خلي دو كوتي غنقرا. كاين روبورتاج سور يوتيوب سميتو دو سيكريت. هادشي كيدخل فيه لو كوتي ريليجيو، داكشي ديال المكتاب ما مكتابش باسكو اكزاكتومون. انا كيف اون لوا اللي تحطات وصافي. لا هي سي اون لوا ياك، سي دو لا سيونس اوسي، mais c'est un truc que toutes les religions ont utilisé. غير هو انا سكو جو كومبار سي باغ اكزومبل هما في الكتاب ملي كيقول لك لونيفير فا تو دوني، حنا بالايمان ديالنا الله كنقولوا الله غيعطينا. سي وي والله الله كيقول لك وان شكرتم لازيدنكم، شحال ما شكرتي شحال ما كيزيدك. سي وي فهمتي؟ دونك انت لا شاك هادي وان شكرتم لازيدنكم، سي يا با دو ياك ولا لا؟ وفين تعاود ليا وإن كفرتم فإن عذابي لشديد. كاينه انت قديتيها بروميير بارتي زوينه، ولكن عرفتي علاش عذابي لشديد. بوزيتيفيتي ما كنوصلش انا لإن كفرتم، كنبقى انا ديما في. فهمتك فهمتي ولا لا؟ فهمتك. الوغ عليك لو سبور، كومون سا سباس لو سبور؟ La vérité, très bien, alhamdoulilah, je fais que du cardio. 1h30 à 2h par jour. كتقسمها ولا في دقه واحده؟ لا كنديرها في دقه واحده، كندير 1h30 في لو تابي، ولكن فيتيس ريدويت. انت راك عارف المشكل اللي عندي ديال الركبه، دونك كنمشي بشويه الحمد لله. سميت الجنوب بالدارجه الركبه فوالا لا حكيت دوبا. عرفتي المشكله طا عندي مشكل في الترادكتور ديال التليفون. دابا مع الاسبانيول كنبغي نكتب شي حاجه ونبغي نقولها بلوديو، ما كيقبلوهاش ليا. على كيقولوا مره الاسبانيول كوريو يا توريني ما كدوش. دونك انت امبوسيبل تقول فوالا يا حاولوا معايا تعاون. انا جربت معاك شحال من مره، جرب تقول لنا دابا علي في هذا اللايف غطاطا بارا با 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 بارا با با بارا با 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 با. وانت اش كتعاود؟ بون علي ملي كنا صغار ابارامون ملي تزاديت حيت بناتنا 4 سنين كان كيدوي بويا وبسا، دابا ان بو ميو السا كاينه. لا ما بقاتش السا. كان كيدوي كنقول بويا سامسون شي واحد كيدوي بويا وبسا. سامسون شحال عندك التليفون؟ عندي سامسونج. علاش منين شريتيه اخويا؟ شوف الحمد لله الاسبانيول ديما الاسبانيول اخويا عليك، فهمتيني؟ انت واخا كبير اخويا نعطيك لي كونسي. عارف اللي كاين. شوف لي كونساي كيتخادو من عند كلشي. انا خويا كبير واش عارف اسمعني. لا ما كاينش داكشي. شوف لي كونساي كيتخادو من عند كلشي. شتي يقدر يكون شي واحد يكون نيفو ديالو يقدر يكون ما قاريش ويعلمك شحال من حاجه. وشتي نقول لك واحد القضيه، شي دوك الناس اللي ما قاريينش هما اللي كتعلم منهم مزيان. عرفتي علاش؟ حيت ما كيكونش قرا الحاجه، كتكون حاجه اني عنده في قلبه، ولكن ما يعطينيش لي كونسي انا. لا يعطيك يعطيك عالي خاص واصلين اوريدي، فهمتي؟ لا حتى شي واحد ما واصلها. خاصك تكون انت قابل باش فهمتي. ندوز داكشي اللي مدوز انايا ماشي واحد يجيب لي، فهمتي؟ تخيبر عليك. طيحتي سنانك ياك، طيحتي سنانك بلا. اجي اش بالك في هاد لا نوفيل لوا تاع لي ماسك فراسك ولا لا؟ في خباري اللي خرج سون لي ماسك اموند ولا سا بو الي بلو لوان. الله يسر. سي بيان مي بون عرفتي هاد لو سوجي ديال كورونا سي ان تروك اللي ما مفهومش. شفتي لا سويد لو بيي كي نو فو با ادوبتي لو كونفينمون. قبيله نمشي نشوف قالوا لي لا ما عندكش الورقه. لا شفتي لا سويد لو بيي كي نو فو با ادوبتي دو كونفينمون. عرفتي علاش؟ باسكو ils vont dans une stratégie ديال مرض وما تعاودش تمرض. Voilà, sauf que apparemment le corona, il peut te prendre une deuxième fois, فهمتي؟
Mais le problème ديال هادشي c'est que هما ils ont une stratégie ديال خلي يطلق اللعب الناس غتمرض الناس غتموت ولكن ça va jamais s'aggraver au point que كلشي يمرض كلشي يموت. Tu vois ce que je veux dire? Mais est-ce que tu penses que يرجعوا على لا في ديالهم وغيوصلوا للكونفينمون؟ obligé. انا je suis sûr et certain parce que c'est un gros risque. شوف في الاول لا ميم شوز شحال من بلاد كان باغي يدير لا ميم شوز راه يو كي في يونايتد كينغدوم سيتي لا ميم شوز عارفين لو دونجي كاين عارفين الناس كتخرج عارفين اي المطارات محلولين لي فرونتيير. لا غين اليزابيث هضرات البارح في راسي مي جي با في سون ديسكور pour la quatrième fois imagine en 68 ans de règne quatrième fois غتهضر la quatrième fois اللي غتهضر مع الشعب ça veut dire que les choses il faut prendre les choses au premier degré فهمتي c'est bien sûr c'est pas c'est une étape de l'histoire de l'humanité شحال شنو صات هاد لا بانديمي والعالم وقف العالم وقف الصاد العالم وقف ما كيعرف لا بريزيدون ولا ملوك ولا سيستيم دو سونتي ما كيعرف حتى شي حاجه هذا الفيروس. هادشي اللي ضايعنا عليه لا ديرنيير فوا. mais ان شاء الله ما بقاش بزاف. je sens que les choses sont encore un peu soi-disant je sais pas ماشي grave mais مازال شويه قويصح داكشي mais غادي une période فين غيبدا. mais انا je pense que c'est un point positif pour la plupart ديال الناس حيت الاكثريه اللي كنهضر معاهم ومنهم انا لا فيغيتي بدلت شحال من حاجه من لا من لي بونسي ديالي لا من شنو كنت باغي ندير شنو وليت باغي ندير شحال من حاجه وبزاف ديال الناس كنهضر معاهم حتى هما فهمتي ملي كتجلس مع راسك كتلقى واحد الوقت لراسك كتبدا تسائل دي كيسيون كتبدا تجاوب عليهم. دونك لا بلوبار ديال الناس اللي كنهضر معاهم لقيتهم شوف عالي خداو لو كوتي بوزيتيف. انا ابخي سا ديبون دي بيرسون انا عارف اللي انت كيدير فهمتي خويا الكبير عشنا اونصوم. انا tu as toujours su que j'ai besoin des moments seuls فهمتيني. لا سي في حياتي انا شي بيرسون كوم سا j'ai pas besoin d'être entouré. قد يكون حدايا عشيري واحد يكونوا 10 ما عنديش مشكل قد نكون بوحدي ما عنديش مشكل. دونك جو كخوا كو هاد لو كونفينمون خلانا نعرفوا راسنا بلوس كوت شوز فهمتي. كتجلس مع راسك كتبدا تفكر كتشوف راسك واش كابابل تصبر سيتاجير في هاد لا سيتوياسيون واش كابابل زعما دير شي حوايج سون كو شي واحد يعاونك طيب كتولي كتفنن كتعطيك ميم لا كرياتيفيتي بعض المرات ما كتلقى ما تلقى ما يدير اوبليجي دير شي حاجه فهمتي. الناس خاصك كتبقى تخربق في التلفازه تلقى شي اوبسيون ما عمرك عرفتيها انت. Exactement. Si tu veux vraiment développer un truc. Un seul truc اللي صعيب شويه c'est que صعيب تعلم باسكو كنقول الناس دي فوا تعلموا دي تريك مي بحال دابا انت الاسبانيول فهمتي سي موتيفون في الاول ولكن باش تكمل تبقى في نفس البلاصه تقرا سي تري دور سي كومبليكي فهمتي. خاصك فريمون تورغانيزي ان بلان. نتفق معاك غير شوف ملي كتبغي تري تري موتيفي فهمتي. واخا كتكون موتيفي اسمح لي قطعتك في هذه القضيه واخا كتكون انت خويا الكبير فهمتيني ولكن كنهضر فهمتي. لا القضيه مهمه ملي كتبغي تعلم شي حاجه ولا كتبغي تستافد في شي حاجه ولا كتبغي تحفظ شي حاجه ما كتجيش وكتقول انا غنحفظ كل شيء. كيخصك تقسمها اون ايطاب. Ça veut dire que انا ملي جيت نحفظ الاسبانيول حطيت شنو بغيت نحفظ في الاسبانيول شنو بغيت نعرف وكنبدا نقسمها كنقول انا اليوم غندير هاد لابارتي غدا غندير هاد لابارتي 3 جور غندير هاد لابارتي. علاش؟ باش حتى لا موتيفاسيون كتبقى مي ملي كتجي كتحط الكتاب كامل كتبدا تقرا فيه واحد الوقيته كتمل. سي لورغانيزاسيون داكشي قلت لك خصنا لورغانيزاسيون مي ça reste pas suffisant. خص تكون ديغيغ واحد لا فولونتي خياليه. اكزاكتومون شوف ملي كتقول حاجه بارابور او لونغ بالنسبه لي ابخي انت راك كتعرف المهم بالنسبه لي لي لونغ سورتو لاسبانيول ماشي بحال هادشي اللي تقرا سي تري بيان سي اكسيلون ولكن خصك تكون عندك واحد لافي دو كوتي اللي ديما كدوي بهذاك لا لونغ سيتادير سوا مزوج اون بيرسون اللي كدوي غير هذيك الاسبانيول سوا عندك صحابك ولا مونطوراج اللي كيدوي بهاد لا لونغ اي سورتو تعيش في بلاصه اللي كيدوي في هاد لا لونغ فهمتي. باسكو متفق معاك فهمت باسكو انا لونغلي نعقل على راسي ملي كنت كنبدا لونغلي شحال هادي فهمتي ما جيتي با تري بون فهمتي. حتى دابا شو با تري بون مي لو بلوز امبورطون في لا لونغ سي دو بارلي غير تتفاهم. حيت شحال من واحد كيمشي باش كيبدا لا لاكسون دابا شحال من واحد ما كيبغيش بالونغلي خايف على لاكسون فهمتي. انا ما مسولش انا جاني دون دي بي كيدوي معاك بلونغ والله ما تفهم ولكن المهم ملي كدوي معاه كيفهمك وتبدا تعلم اكزاكتومون واحد ما يخاف شوف باسكو انت aujourd'hui عالي شوف نعطيك اكزومبل كونكري. انت aujourd'hui الحمد لله tu fais les meilleurs mariages au Maroc qui ne serait زعما même في l'Afrique peut-être que tu فهمتي tu fais les meilleurs mariages en gros. Aujourd'hui اليوم la culture marocaine elle est acceptée partout dans le monde
كلشي كيموت على الكولتور ماروكان، العلاش ديالنا، الماكله ديالنا، كلشي لا كولتور ديالنا، ليستوار ديالنا، كلشي كيموت على ليستوار. نتايا عندك اون اوكازيون اليوم انك درتي عرس مغربي، جاو دي زانفيتي اسبانيول. اكزاكتومون. ديجا دي زانفيتي اسبانيول، قصرتي معاهم، ضحكتي معاهم، دخلتي في هذاك لو مومون. ما بقاش تقول لي نكونجوغي بهذه الطريقه. ديك الساعه tu dois parler. اكزاكتومون سي سا تفواغي، tu peux pas bien parler، mais c'est pas un problème. المهم كتفاهموا. هذوك الناس غير في هذاك لونتوراج ils se sont peut-être très à l'aise. Pourquoi pas بحال اللي طرا لك plusieurs fois. Tu as fait des mariages en Tunisie, في الجزائر، درتي mariage à travers le monde كامل. يقولوا لك حنايا on aime la culture marocaine, on veut faire une fête marocaine. واش تقدر تكلم فينا؟ Je trouve que la langue elle joue fait le rôle. لا elle est très tough. شوف شتي une langue elle est très importante ماشي غير في الخدمه ديالي ولا في الخدمه ديالك ولا في انا pour moi les langues c'est des trucs اللي غتحتاجهم. Et c'est toujours un plus. C'est toujours un plus, n'importe quelle langue. Et surtout les langues qui sont parlées à travers le monde. Quand tu as l'Amérique du Sud. Ouais. Tous les pays qu'on a fait 7 pays, les pays qui adorent en espagnol. Ouais. Le seul pays en Amérique du Sud qui adore le portugais, c'est le Brésil. Ouais, exactement. Donc les langues ils sont obrigado. Mais Cuba كانوا كيديروا بالدارجه الدارجه ديالها. Exactement. كانوا كيعربوا معنا واحد شويه. Tu sais, il y a eu apparemment des recherches qui disent que l'espagnol ça va être la langue la plus parlée dans le futur, beaucoup plus que l'anglais. Je dirais plutôt le chinois. لا انا نعطيك الاسبانيول. خليها عندك هذه، قرا عليها لو سكري، عطيتيني لو سكري. خلي عندك الشينوا. الشينوا وشوف هذه واحد القضيه زوينه. انا بديت في الاسبانيول وبدا انت في الشينويه. وانا كندوي بالشينويه. يلا خاصك راه ولكن المشكل دابا انا